بدي اعمل تحدي معكم، اقول لكم اي لون حيربح. خلينا نشوف سوا مين ذكي فيكم. بتحديكم تكتبوا لي بالتعليقات قبل ما تشوفوا النتيجة، اخضر ولا احمر. يلا ناطركم، اكتبوا بالتعليقات بسرعة، خلينا نشوف الذكي فيكم. انا بقول الاخضر حيربح. اذا الاخضر ربح بنعمل explore، واذا الاحمر ربح بنحط like. مين حيربح؟ يلا اخضر، يلا اخضر. مين يا الله، ربح الاحمر، رح احط like. انتو شو كتبتوا؟ رح شوف هلا.